بره الاخوانيه، بره بره بلطجيه، بره بره بلطجيه، بره بره يا سلفيه، بره بره يا سلفيه. مصر هتفضل مدنيه، مصر هتفضل مدنيه، مصر الحره مدنيه، مصر الحره مدنيه، مصر الحره مدنيه، مصر الحره مدنيه، مصر مش اخوانيه، مصر مش اخوانيه، مصر مش اخوانيه، مصر مش اخوانيه، مش عايزين الاخوانيه، مش عايزين الاخوانيه، مش عايزين الاتحاديه، مش عايزين الاتحاديه، بره بره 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 يا بلطجيه. بره بره البلطجيه. لما شعب مصر وثوار مصر يخشوا الاتحاديه، قصر الاتحاديه النهارده، والنظام اللي ما يحميش بيته يبقى مكانه فين؟ فين؟ بره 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 بره، بره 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 بره، يلا يا مرسي بره بره، يلا يا مرسي بره بره. ومصر الثوره هتفضل حره، مصر الثوره هتفضل حره. مرسي بره بره بره، مرسي بره بره بره، بره بره يا مرسي بره، بره بره يا مرسي بره. ومصر الثوره هتفضل حره. مصر الثوره هتفضل حره. احنا قلنا اول ما وقفنا هنا مع بعض ان لو لا قدر الله كان في عمر لمحمد مرسي وجماعه